ده اكسدام او ضفيرة بتاعت عربية. هي مكسورة خالص، مفصولة خالص زي ما انتم شايفين كده. يعني انا هحاول الحمها بطريقة كده، يعني باستخدام لفة السلك دي. هنجيب نقطع حتة سلك على قدها بالراحة جدا، لأن السلك ده طبعا بيعور يعني. وهنحاول نلحمها باستخدام الكاوية. يعني مش عارف لأن دي هتنفع ولا لأ الطريقة، لأن ديت مفصولة خالص. هنشوف كده الطريقة تنفع ولا لأ، نجرب يعني. هو الفكرة إن لما بنلحم يعني حوالي سمك الضفيرة ديت أو الإكسدام، الفكرة هتبقى واحدة يعني. الإكسدام أو الضفيرة أو الجانب بتاع الإكسدام بتاع العربية ده فبر حوالي سمكه حوالي 2 ملي. هنحاول نلحم السلك دوت وندخله ونسيحه جوه الفبر. ندخلها حوالي ملي كده، هنشوف كده الطريقة دي تنفع ولا لأ. باستخدام مقص زي كده قصيت الشبكة بتاعت السلك اهي، واتنيها ببنسة كده، عاملها حرف ال وكاوية، وابتدي اكويها في قلب الفبرة. باستخدام بخرة سلوتيب زي كده، بلزق القطعتين في بعض وأقربهم عشان أقدر ألحمهم مع بعض. ده أصبح الشكل بعد ما كملتها. ده الشكل من جوه. خلصت كل حاجة، ظبطتها ولزقتها، وعملت له شدادات من جوه تقوية. نفس الفكرة برضو. ده الشكل من جوه. هركبه، فاضل كده على التركيب، هركبه في العربية وإن شاء الله هيبقى تمام. آخر مرحلة خلاص، هركب بقى الجانب الفبري ده. ده الشكل النهائي بعد ما ركب في العربية. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.